لكم ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي غسات جديده. اليوم ان شاء الله نبداو لي غاتو تاع عيد الاضحى المبارك، يدخل علينا ان شاء الله بالصحه والهنا. انا توجور في العيد الكبير نحب نوجد لي غاتو ساك، الحلويات الجافه. اليوم خيرت لكم ان غاتو اللي هو لي زورسان، حنديروه بكو كافي بذوق القهوه. هاد لو غاتو هدايا حيجينا خفيف، يجينا طري ويدوب في الفم، بزاف بنين اي اون ميم طون بريزونطابل. تبعوا معايا لي زانغريديون. عندي هنايا 500 غرام تاع الزبده تكون طريه، 500 غرام تاع الزبده تكون طريه طومبيراتور امبيونت بحراره الغرفه. عندي هنايا 2 كيسان تاع الزيت، وهنايا 2 كيسان تاع سكر كريستاليزي سكر عادي. عندي هنايا 4 حبيبات ولاد الدجاج يكونوا بحراره الغرفه. وهنايا عندي 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع كاكاو، خيرت انايا كاكاو ماشي الحامق، كاكاو كلير. وهنايا 2 باكي تاع لا ليفور شيميك، 2 ساشيات صغار تاع 10 غرام تاع خميره الحلوه. عندي هنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني. وكما قلت لكم هاد لي زورسان ديالنا رانا راح نديروهم كو كافي. الوغ عندي هنايا باكي صغيور تاع نيسكافي، وهنايا عندي لا باتاغون تاع كو كافي. اللي عندكم استعملوا منها، الا عندكم هذه اخدموا بهذه، الا عندكم لا باتاغون تاع القهوه باردون كيف تقدروا تخدموا به. سينو تقدروا تستعملوهم في زوج. راح نزيد لكم بنه على بنه. بسم الله نبدا لا بريباراسيون تاع لو غاتو ديالنا. انايا توجور نحب نخدم في جفنه باش نخدم اليز. هنايا نديرو هذاك الباكي تاع النسكافي، نزيدو عليه كميه قليله تاع الماء. ما قلت لكم لي زورسان تاعنا راح نخدموهم اليوم، انا راح نديروهم بذوق القهوه. هاد لو غاتو حيجينا بزاف بنين خفيف وبريزونطابل كيما قلت لكم. فوالا نحلوها بيان في الماء، نضيفوا ليها هذيك 500 غرام تاع الزبده. انا راح نخدم كميه لاباس بها تاع لو غاتو ديالي. نتوما الا حبيتو تخدموا غير كميه قليله تقدروا تقسموا لي زانغريديون تاعكم اون دو، تقسموهم على 2. فوالا ونضيفوا عليهم هذوك 2 كيسان تاع الزيت. بسم الله. ونبداو نخدموا كامل هاد لي زانغريديون كيف غير بيدنا حتى نتحصلوا على قوام طري، نتحصلوا على اون بوماد. فوالا نحلو كامل هذيك الزبده مع الزيت والنسكافي باش ينسجموا لنا كامل هاد لي زانغريديون. غير باليد يتفتحوا كامل. كما قلت لكم الزبده ديالنا راهي طريه، الو غير بلا بوم ديما راح تفتح لنا. فوالا بعد ما خلطنا هاد لي زانغريديون الاولانيين اللي قلت لكم 500 غرام تاع الزبده مع 2 كيسان تاع الزيت وهذاك لو باكي تاع النسكافي، هنايا نزيد باقي المكونات. نديرو هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني، ونزيدو كالكو غوت تاع لا باتاغون كو كافي تاع القهوه، تقدروا تستغناو عليها. فوالا ونزيدو هذوك 2 كيسان تاع السكر. توجور ونخلطوهم بيان غير بيدنا حتى ينسجموا لنا كامل هاد لي زانغريديون. اللي حبت تخدم بالباتور تخدم، انا خدمت معكم غير بيدي باسكو طريقه سهله وباش نسهلوها على الاخوات اللي ما عندهمش التاويل. فوالا نخلطوهم كامل بيدنا حتى ينسجموا لنا كامل هاد لي زانغريديون ونحسوا بلي هذاك السكر بدا يذوب. خدموا مليح بيدكم اون ميم طون، حلو بهذه الطريقه باش هذاك السكر يذوب لنا. بعد ما خلطت هاد لي زانغريديون هنايا راني رايحه نزيد هادوك 4 حبات ولاد الدجاج كما قلت لكم يكونوا بحراره الغرفه. فوالا وكيف نكملوا نخلطوا كامل لي زانغريديون ديالنا ايتاب بار ايتاب. فوالا ندخلوا كامل هاد لي زو في هاد لو ميلونج حتى يولوا ما يبانوش. نزيد عليهم هنايا 2 مغارف كبار تاع كاكاو، 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع الكاكاو. كما قلت لكم انايا خيرت كولور كلير. فوالا وخيروا الكاكاو اللي يكون يريح بالشوكولا، اللي فيه كو تاع الشوكولا باش لي غاتو ديالنا يجونا بنان.
فوالا ومن السمين. فوالا خيرو كاكاو من نوعيه الجيده. نكملوا نخلطوا كامل لي زانغريديون كيف فوالا. حطوا توجور لي كوتي. وكي تخدموا هكذايا لي كونتيتي لاباس بها يفو ميو تخدموا في جفنه باش تخدموا اليز. فوالا بعد ما خلطنا كامل لي زانغريديون وانسجمت مليح، هنايا نجيو لا فارين نبداو نديرو في الفارينه، نبداو نطمو لاباط ديالنا. هاد الفارينه ديالي راهي مغربله بيان سور. فوالا نبداو بكميات قلال ونضيفو عليه هادوك الزوج باكيات اللي قلت لكم تاع خميره الحلوى. فوالا ونبداو نطمو في لاباط ديالنا في العجينه ديالنا حتى نوصلوا للقوام المطلوب، حتى نتحصلوا على عجينه طريه. فوالا نبداو نطموها كامل كيما نطمو اي بات تاع نيمبورط كيال غاتو. فوالا نبداو نطموها غير بالعقل. ونبداو نزيدو غير شويه. راني ضفت هنايا كميه تاع لا فارين كما قلت لكم حتى تتشكل معنا اون بات. كما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما طميت لاباط ديالي هاوليك القوام تاعها كيفاش خرج لنا. شوفوا شحال طريه ما شاء الله هايله. ما تيبسوهاش بزاف باش لو غاتو تاعكم ما يجيكمش يابس. وهنايا كما راكم تشوفوا وجدت ان بلاطو غلفتو بابي كويسون وبديت نشكل في الحبيبات تاع لي زورسان ديالي. ناخذ كميه تاع لاباط تاع العجينه ديالنا. فوالا ونبداو نفاصونيو في الحبات تاع لي زورسان ديالنا. ما ديروهمش بزاف كبار وما ديروهمش تانيك بزاف صغار. اللي حبت تستاعن بالميزان توزنهم باش تجيها حبه قد اختها. انا نخدم بالطريقه تاع اللي هي ميزاني. فوالا هكذا ونحطوها في لو بلاطو. لاباط هذه ما شاء الله خرجت هايله ولا ريحتها ريحه القهوه تشهي. فوالا توجور زيرو الحبه تاعكم وفاصونيوها بهاد لا فاصون نتحصلوا على هاد الشكل. وكي تحطوهم في لو بلاطو ديالكم لازم تبعدوا حبه على اختها، ما تلصقوهمش. ما تنساوش بلي فيهم خميره الحلوى باش ما يلصقوكمش في لو فور. فوالا ونكملوا توجور بنفس الطريقه تاع لو فاصوناج تاع لي زورسان ديالنا. تشوفوا معايا هنايا بعد ما شكلت الحبيبات تاع لي زورسان ديالي شعلت لو فور ديالي على لافونس على نار متوسطه. راني رايحه ندخلهم يطيبوا من الحتا ابري نشعلهم من الفوق جوست ينشفوا ندخلهم يطيبوا ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يوجدوا. نجو لهنايا نوجدوا لا ديكوراسيون اللي رانا رايحين نخدموا بها ولا نديكوريو بها لي غاتو ديالنا. هنايا عندي كونتيتي تاع لا كونفيتور خيرت انايا غو ابريكو. فوالا ذوق المشماش نخففها بشويه ما نخفف المعجون ديالي بقطرات قلال تاع الماء. تقدروا ديروا تاني الكو فريز كل واحد له الكو ديالو. انا يعجبني هاد لو غاتو بالكو تاع المشماش. وبالنسبه للماء تقدروا تعوضوه بشويه ما زهر، تقدروا تخفوا المعجون ديالكم بشويه ما زهر. بصح انا ما نحبش نستعمل الماء زهر باسكو يبدل لي لو غو تاع لو غاتو ديالي. ديجا لي زورسان ديالنا درناهم غو كافي الوغ تزيدوا لهم الماء زهر يروح لهم كاع لو غو تاعهم. فوالا انا خففنا المعجون ديالنا نحطوه دو كوتي. وهنايا كيما راكم تشوفوا معايا دون زان بول عندي كميه تاع لا نوا دو كوكو وهنايا عندي كميه تاع كاكاو فونسي. فوالا كاكاو حامق فونسي ندير عليه كالكو كويير. نضيفو الكاكاو فونسي على نوا دو كوكو ديالنا ونخلطوهم بلا كويير حتى ينسجموا لنا كامل.
فوالا. فوالا نخلطوه كامل. هاد لا ديكوراسيون بزاف سامبل وتعطينا اون كوش بزاف شابه وما في لو غو بزاف بنينه. فوالا هاوليك على الشكل اللي تحصلنا عليه بعد ما خلطنا نواه كوكو مع كاكاو فونسي. شوفوا لا كولور شحال شابه. فوالا وهنايا كيما راكم تشوفوا معايا هاوليك لو غاتو ديالنا بعد ما طاب. لي زورسان ديالي بعد ما طابوا خرجوا ما شاء الله بزاف خفاف. خليتهم بردوا بيان باش نقدر نديكوريهم على راحتي. فوالا نوريكم حبه كيفاش جات. شوفوا شحال خفاف وهايلين ما شاء الله. شوفوا من تحت كيفاش طابوا لنا بيان دوغي. فوالا هنايا رايحين نبداو كيف لا ديكوراسيون تاع لي زورسان ديالنا. نحكم حبه نحطها في هذاك المعجون اللي خففناه بشويه تاع الماء وبفرشيطه نشربوهم مليح هكذا غير من الجهه التحتانيه. نقطروهم بيان ونحطوهم في هذاك لو ميلونج تاع نواه كوكو والكاكاو فونسي. فوالا نغوبيوهم بيان. فوالا نقطروهم مليح من هذاك المعجون ونحطوهم لهنايا في هذاك لو ميلونج اللي خدمناه كيف ونغوبيوهم كامل نرمدوهم كامل. فوالا نروحو معاهم غير بالعقل باسكو بزاف خفاف وطريين. فوالا حتى يلصق بيان نواه كوكو والكاكاو. فوالا حتى نتحصلوا على هذا الشكل حبه تاع لي زورسان. فوالا نحطها باش تنشف لي دون اون اسيات بروبر. نزيدو الحبه الثانيه. فوالا هذيك الحبه تاع لي زورسان ديالي بعد ما رمدتها نحطوها توجور باش تنشف لنا. نعاودو نحطو كامل لي كوتي تاع نواه كوكو والكاكاو توجور نكملو بلا ميم فاصون. نرمدوهم هكذايا نغطسوهم باردون في المعجون. كيما راكم تشوفوا معايا ان غاتو تري فاسيل ا فير بزاف ساهل ويوالم تانك في العيد الاضحى المبارك سورتو مع هاد السخانه. الواحد يحوس دي غاتو خفاف ما ياخدوش بزاف وقت ما يكلفوش تانك. فوالا انا توجور في العيد الاضحى المبارك توجور في العيد الكبير نحب نخدم لي غاتو ساك اي سامبل. فوالا نيفيتي شوكولا ولا كلاصاج سورتو رانا مع السخانه ديجا في الخدمه تاعهم تجي شويه صعيبه. يا با ميو كلا سامبليسيتي. فوالا نرمدو الحبه تاع لي زورسان ديالنا وهاوليك الشكل اللي نتحصلوا عليه. وكاين حبات اللي راني رايحه نديكوريهم بلا ميم فاصون توجور نغطسوهم في المعجون هكذا نقطرها بيان. ابري هادي راني رايحه نرمدها غير في نواه كوكو سامبل. فوالا باش تكون عندي اون فاريتي في لو غاتو ديالي. فوالا باش نوعو هكذا نغوبيوها بيان رمدوها مليح باش يلصق لكم. اي فوالا نتحصلوا تانيك على نوع واحد اخر باردون من لي زورسان يكونوا عندنا دو سورت ديفيرونت. فوالا نكمل كامل انايا هاد الحبات تاع لي زورسان ديالي نكملهم كامل لا ديكوراسيون ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا دو دريساج. هاوليك الكاطو ديالنا في الشكل تاعو النهائي اللي كان لي زورسان. هدايا بالنسبه لي ديكوريناه بنواه كوكو والكاكاو. شوفوا شحال خرج شباب ما شاء الله هايل. وهذه هي لا دوزيام سورت لي ديكوريناه غير بنواه كوكو. كما راكم تشوفوا فريمون خرج ما شاء الله. وصفه بزاف سهله اقتصاديه وفي متناول الجميع. نقسم معكم حبه نشوفوا كيفاش جانا من الداخل. بسم الله فريمون شوفوا يتقسم وحده ما شاء الله بزاف خفيف كما راكم تشوفوا معايا.
فوالا وبزاف طري. نتمنى ان شاء الله يكون نال اعجابكم. فوالا شوفوا يتقسم وحده بزاف خفيف وهايل. جربوه اكيد ما كوش رايحين تندموا عليه. هذه هي لا غيسيت تاع نهار اليوم اللي كانت غاتو ساك لي زورسان خاص بعيد الاضحى المبارك. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه. الى عجبتكم لا فيديو تاع اليوم ما تنساوش ان جيم ان بارطاج اي ان كومونتير. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.